البصرة يا مال زبيد بها النخل بها الخير، البصرة يا مال زبيد بها النخل بها الخير. هذا نهر العشار، هذا هو البصرة، هذا بيت الشيخ خزعة، بيت نخيل، وبيت الوجوه والأعيان البصرية. هذا التاريخ البصري، حياة البصرة، هذا هو البصرة.